اللي صار للتاريخ، فينيسيوس عم بيقدم مستويات فيها شيء من نسخته البلندورية. تشواميني أخذ جائزة رجل المباراة وأنا فزت بالتحدي وراح أحلق الشعر الأزرق. هل هي مباراة العودة؟ هل نرجع نوثق فيكم من جديد؟ هل قادرين تثبتوا على هذا الأداء؟ لأنه بهذا الأداء فعلا ريال مدريد قادر ينافس على جميع البطولات. احنا شفنا فريق قوي دفاعيا، هجوميا، بدنيا، تكتيكيا. إذا جنيت راح يكون السابق ريال مدريد، والله نفس العناصر أمام نفس الخصم بنفس الملعب، ولكن الفرق هنا شاهدنا فريق فاقد لأساسيات كرة القدم، وهنا شاهدنا فريق بأسلوب قوي وممتع. والله برافو أربيلو. نتكلم عن الصلابة الدفاعية اللي شفناها من ريال مدريد، نتكلم عن الإبداع الهجومي والحلول الكثيرة. تحولات ريال مدريد كانت خطيرة، الاستحواذ في منطقة بنفيكا كان شيء عالمي، أيضا الضغط العكسي كان رهيب، والأمور الرائعة اللي حصلت في المباراة، الثبات الذهني لمعظم لاعبي ريال مدريد رغم الرعب اللي كنا عم نشوفه من جماهير بنفيكا ومنتظرينهم في البرنابيو، خاصة هذا الأرجنتيني. لو عندك ذرة شجاعة ما حكيت هذا الكلام لفينيسيوس وانت مغطي فمك. على الصعيد الفردي جميع لاعبي ريال مدريد تقريبا قدموا مباراة ممتازة بصراحة، كانوا عم يلعبوا بثقة بشجاعة. أكثر اللاعبين انتقادا هم اللي قدموا مباراة مميزة مثل روديجر، تشواميني، فينيسيوس اللي سجل هدف أسطوري. هذا فينيسيوس اللي بيتمناه كل مدريدي، هذا فينيسيوس اللي يعتبر أفضل لاعب في دوري أبطال أوروبا بآخر 5 سنوات، لاعب قادر يشيلك ويحسم لك أي مباراة مهما كانت صعوبتها. الكل كان ضد فينيسيوس، ورغم كل هذا فينيسيوس قدم مباراة ممتازة. من كثر ما عجزوا لاعبي بنفيكا عن إيقاف فينيسيوس، راح أوتمندي حكى له والله أنا عندي كأس عالم. تمام. مورينو تعرض للطرد، لن يتواجد في البرنابيو، وبصراحة أربيلو استطاع يتفوق عليه في هذه المباراة.